على ارتفاع 3350 متر عن سطح البحر. من الصعب وصف شعور بأنك في ثاني أعلى قمة في اليمن. يا مرحبا. هنا جبال المنار. نبدأ رحلة اليوم من الميدان خط بعدان. انظروا على إشراقة الشمس وعلى الغيوم هذه الجميلة. الساعة 6 صباحا. حاليا وصلنا إلى سوق طبيع لشراء الصبوح، ومن ثم نتوجه إلى المنار إن شاء الله. اليوم الحلقة بتكون مميزة على الآخر إن شاء الله. استمتع يا عزيزي. حاليا احنا تجاوزنا طبيع، من طبيع إلى نقد العقمة 5 كيلو فقط، ومن نقد العقمة ننطلق بعدين إلى المنار. المنار وتبعد عن مدينته بحوالي 24 كيلو. حاليا بنفطر هنا بنقد العقمة، بنفطر هنا إن شاء الله ومن ثم ننطلق. حاليا وصلنا إلى نقد العقمة، هذا هو مفرق الطريق. الآن نتجه إلى المنار طوالي، يمين شلال الضوء، شمال نزول غدا الدليل. نعم. وجب السيارة. أوه الجو. مطر والله والجو. لا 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 لا. يا ليلى شو. ما شاء الله تبارك الله على أجواء. احنا الآن في بداية طريق المنار، فهذه أجواءنا اليوم. المنار تبعد عن مدينة إب زي ما تكلمنا سابقا 24 كيلو، وتحتوي على 37 قرية، ومساحة المنار كامل حوالي 12 كيلو، ومن أكبر قراها قرية الحمادي وقرية الجبجب وقرية الفراحي وقرى أخرى كثيرة جدا، 37 قرية. تحد المنار من الشرق مديرية الشعر، ومن الغرب يحدها جبل بني حارث ومديرية المخادر، ومن جهة الجنوب عزلة الحرث، ومن جهة الجنوب الشرقي عزلة حيسان اللي مرينا من خلالها قبل قليل. ما شاء الله تبارك الله. شوفوا يا أخوان، هذا سادس شلال نشوفه على الطريق الآن في خط المنار. تتميز المنار هكذا بالشلالات أو الدردوش، احنا نسميها الدردوش أو الميزاب، على امتداد جبال بعدن كامل. انظروا ما شاء الله تبارك الله يا أخوان. شوفوا الدردوش من وين يبدأ، من أعلى الجبل. شوفوا يا سلام. ما شاء الله تبارك الله. شوفوا هذا يا إخوان السابع، وإحنا نشوفه بالطريق، وهذا الشلال السابع الذي نشوفه على الطريق. انظروا
المكان هذا نمر دائما فيه أغنام كثيرة ما شاء الله تبارك الله. شوف معلك شوف معلك شوف معلك. ما شاء الله نحن في طريقنا إلى المنار ولا زلنا في البداية. بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا اليوم الجميل في يوم الجمعة، اليوم احنا في جبل المنار مديرية بعدان إب الذي يبلغ ارتفاعه 3350 فوق مستوى سطح البحر. يعتبر ثاني أعلى قمة بعد جبل النبي شعيب الذي يبلغ ارتفاعه 6650 متر فوق سطح البحر. ويعتبر ثالث جبل جبل حضور الشيخ في محافظة المحويت. واليوم الرائع يوم من أيام المطارة الغزيرة التي لم تشهدها اليمن منذ عصور الزمان، تعتبر هذه فرصة سياحية في يوم جميل في هذا الأيام، يوم تسمى يوم الخريف الذي فيه الدنيا خضراء تعتبر كورقة البرسيم، الحجر خضراء والأرض خضراء وكل شيء فيها أخضر. الآن احنا من جبل المنار مطلين على عزلة الحرث التي قراها المتعددة، القرية الأولى وهي قرية الغوضة، ومن ثم قرية السلامي، ومن ثم منزل حسن والظهرة وخيران ونجد خيران وذي العلبي والشعب ورقب والظهرة النظاري مع جسر النظاري مع الجلبة مع القدمة مع منزل حسن مع ذي جندل وعدد من القرى المتجاورة كلهن، يعني ضمينا عزلة الشرف وعزلة المنار وعزلة بعدها قرى المنار. نبدأ بعاصمة المنار ثاولة، ومن ثم مدين، ومن ثم عقد، ومن ثم يسير، ومن ثم جرن. والقرى التي لم تظهر بعد قرية الفجرة والمحجر وقرية ذي حصاحس القرية الكبرى التي تطل على حصن المنار وهي قرية الرباط والحمادي التي فيها حصن المنار، التي قرية الحمادي يبلغ عدد بيوتها 300 بيت، ويعتبر فيها 300 مغترب كلهم خارج الوطن. شوفوا الآن احنا الآن في قرية الحمادي. شوفوا هذه احنا الآن في براء الحمادي تماما. هذه تعتبر أكبر قرية الحمادي اللي ذكروها سابقا، فيها 300 بيت وفيها 300 مغترب. حاليا وصلنا إلى رباط المنار بعد قرية الحمادي تماما، متجهين إلى الحصن. مشكلة المنار إنها مرتفعة جدا، مش جدا بس شاهقة، وجبال ممتدة طويلة. يعني أول مرة أشوف جبل طويل ومرتفع جدا وشاهق، فعشان كذا شوفوا كيف ضباب. فإن شاء الله بنروح الضباب خلال الساعات القادمة إن شاء الله. والله أجواء ولا بالخيال. الله أيمن، كيف الأجواء؟ الأجواء فانتاستيك. يا مرحبا، أهلا وسهلا، حيا وقوة، يا مرحبا. شوف لا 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 ما شاء الله، حياة الريف. عندك ما كمية الأمطار الغزيرة الذي نشاهد هذه الأيام.
أخيرا وصلنا أخيرا. فايدة. الوصول إلى المجهول عنوان رحلة اليوم. حاليا وصلنا يا إخوان إلى أعلى القرية. الضباب من كل جانب. الآن بنمشي رجل إلى الحصن. هلا يا مرحبا. انتبه. للأمان المكان خطير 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 خطير، ما أنصح فيه أحد. المكان يا إخوان ما أكذب عليكم بارد جدا جدا جدا. درجة الحرارة الآن تحت الصفر، زي ما شايفين الغيوم تغطينا من كل مكان. يا الله. طبعا بسبب انعدام الرؤية الشباب يستخدموا الفلاشات حول الجوال. الذي هو فيلم ديناصورات. نعم نفس فيلم أفاتار هذاك. يوه. من المنار، من القمة، الآن بدأت المتعة. على شعر مروان وليست ماء، إنما ندى قوة البرودة في هذه المنطقة. الجو بدأ يصفي يا شباب، احنا محظوظين والله، الحمد لله رب العالمين. الضباب ريع من جديد. عند برضو إن الحمد لله. في بعدان حصون تاريخية كثيرة، منها حصن حب وحصن المنار وحصون أخرى، واليوم زيارتنا هي زيارة للقمة وللتاريخ، زيارة للحضارة الحميرية القديمة. حصن يقال أنه سمي نسبة إلى منار بن الأبجر الحميري. حصن المنار يرتفع 3350 متر فوق سطح البحر، وكأن جبال المنار توجت بالحصن على قمة جبالها، حيث الهواء النقي والخضرة والجمال، وأنت تحلق مع الغيوم والنسيم العذب. يا مرحبا بالجافعي، يا مرحبا. في حصن المنار عجائب تسرقك بالدهشة. كيف وصل أجدادنا إلى بناء هذه الحصون في أعالي الجبال وبهذه الحواف المرعبة؟ وفي حصن المنار مخازن الماء العظيمة، ويوجد فيه خندق يفصل بين الحصن والجبل من أعلى الجبل إلى أسفله. مسميات الأماكن في المنار عجيبة وغريبة، وتحمل رائحة التراث القديم والحضارة الحميرية. سد عتار، نوادة في أسفل الجبل حيث قبر سام بن نوح كما أوردت المصادر التاريخية القديمة. قرى بمسميات وردت مرتبطة بالأنبياء، مدين وتحتها حيسان، فيما يقال أن اسمها جاء مشتقا من حيسام أي سام بن نوح. أول من بنى الحصن وتحصنوا فيه هم الحثائيون، وهم قيل من حمير، ثم استوطن الحصن بعدهم الدولة الصليحية، ثم الأيوبيون وبنو طاهر، وصار الحصن معقلا عسكريا في مواجهة فلول التخريب في حرب السبعينات واندثر. وقد ورد في نتائج المسح السياحي بأن النار كانت تشعل في رأس حصن المنار عندما كان يريد أي ملك من ملوك اليمن قديما الاجتماع بالقبائل اليمنية. كان إشعال النار في رأس حصن المنار وسيلة من وسائل الاتصال في تلك العصور القديمة، ليس موقعا وقمة لإشعال الضوء والنار كما تحكي كتب التاريخ والآثار فقط، بل هو مصدر للحياة، السيول والغيول والمنعة والحماية. كما أن قمة الجبل تمتاز بقاعدتها الأرضية الكبيرة ومساحتها الواسعة، ويتباهى جبل المنار بين جبال بعدان بشموخه وكبريائه، وعدم قهره بجبال منافسة له تحجبه عن الرؤية. قال فيه الشيخ محمد المهدي: وإذا المنار بطوله متربعا فوق السحول برحمة وحنان. بعض الروايات تقول سبب تسمية الجبل هذا بجبل المنار زمان الملك الحميري اللي عاش في هذا المكان
كان إذا كان يريد يستجلب القرى أو ينادي لأصحاب القرى والممالك الأخرى كان يشعل النار من هذا المكان، فأصحاب القرى الأخرى يشوفوا النار فيحضروا إلى الملك الحميري، فسمي المنار المنار. فهذه أحد التسميات وأحد الروايات. رغم الصعوبات، رغم المطر، رغم الضباب، رغم كل شيء، باقون. نحن اليوم في أعلى ثاني قمة جبل في اليمن. اليوم نحن في قمة جبل المنار. نحن الآن تحديدا في حصن المنار بارتفاع 3300 متر عن سطح البحر. نعم، وهذا يعتبر ثاني أعلى ارتفاع بعد جبل النبي شعيب. يتميز هذا الحصن بوجود بركة ماء، وهذا السد. هذا كان الماء الاحتياطي حقهم في أيام الحروب والمعارك، لأنه كان زمان يتحاصر هذا الحصن، فكان هذا الملاذ الآمن. ويوجد هنا أيضا آبار الماء ومخازن الماء الكبيرة جدا. ويفصل الحصن هذا عن الجبل الآخر سور يبلغ ارتفاعه 200 متر. يوجد حول الجبل هذا خندق يمتد حوالي 200 متر حماية إلى هذا الحصن المنيع. نحن نعاني وبشدة، لكن لا شيء يوقفنا عن صناعة المحتوى وعن هذه الأجواء الجميلة. نحن في ثانية أعلى قمة في اليمن، نحن في جبال المنار، نحن في حصن المنار. وأنت تطل من هذا المكان العتيق تتذكر الأعشى ميمون بن قيس الذي وصل إلى هذه الأماكن وقال فيها: ببعدان أو ريمان أو رأس سلية شفاء لمن يشكو السماء ما بارد، وبالقصر من أرياب لو بت ليلة لجاءك مثلوج من الماء جامد. اسمعوا يا أصدقاء، خرير الماء مع نسمات الهواء. أجواء اليمن أجواء بالذات، يعني أجواء باريسية. قول سويسرا، قول النمسا، النرويج، شوفوا الأجواء الصح. يلا سأوريهم. ومن هنا من حصن المنار نختتم فيديو اليوم من ثاني أعلى قمة في اليمن بعد جبل النبي شعيب. أشوفكم على خير، وأنا مروان، سلام.